السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من البروجي ديالنا اللي هو قلنا بلوك احترافي بي اش بي و ماي اس كيو ال. في الجزء السابق كنا شفنا واحد المقدمه، قلنا بان في هذا الجزء هذا غادي نزيدو لا باز دو دوني ديالنا. فاول حاجه غادي نديروها غادي تمشي للو سيت تاعنا اللي هو الدارجه كودين بوين كوم. فغتشوف هنا يعني تقدر تقلب غير على برو اس ام اس، هنا تقلب عليها في السيرش فغتطلع لك، اولا دير هاد لو ليان هذا. فهنايا كاين السورس كود اللي لا بغيتي السورس كود فغادي تلقاه هنايا، وغادي تلقاه في اخر جزء كنظن هو الثامن او التاسع. فغادي تلقى فيه يعني السورس كود اللي ممكن انك تيليشارجيه. فقلنا بان بالنسبه لاباز دو دوني فغادي تمشي لبي اش بي ماي ادمين ديالك، وغادي تزيد باز دوني سميها بي اش بي تيري سي ام اس او سميها اي حاجه بغيتي، وغادي نزيدو فيها لي طابل ديالنا. بالنسبه لي طابل غادي تهزو من هنا، غادي تجي غادي تكوبي هادشي من هنايا، هادشي كامل اللي كاين هنايا في هاد الجزء هذا غادي تكوبي هادشي اللي تمايا حتى لهنا حتى الاخر، اولا كوبيهم واحد واحد. فحيد غير هاد كوميت هادي باش ما يعطيكش ايرور، حيدها. فكوبي من هنا ابتداء من هاد الشيء حتى الفوق، وغادي تهزو. غادي تجي ملي تزيد لا باز دو دوني ديالك غادي تكليكي عليها، غادي يعطيها لك هنايا، غيقول لك باز دو دوني بي اش بي تيري اس ام اس. فغادي تجي لهنا الاس كيو ال، فغادي تجي لهنايا غادي تحيد هادشي تمسحو من هنايا. باش غادي تمسحو فقط غادي تكوبي هنايا، غادي تكولي هنايا داكشي اللي كوبيتي من هنايا من هاد لابارتي هادي، غادي تكوليه عندك هنايا. من بعد ما تكوليه غادي دير اكزيكوتي هنايا. فاش غيتيكزيكوتا غيتزادو عندك هاد لي طابل ادمين ارتيكل كاتيجوري كوموندز ولا كومونتير ولا المهم اللي بغيتي نتا تسميها كونتاكت ويوزرز. فهادي هي لا باز دو دوني ديالي. من بعد قلنا ملي غدير هادشي غتزاد عندك لا باز دو دوني. فاش غتزاد لا باز دو دوني فدابا غادي ندوزو يعني الاخر نديرو اول حاجه كيفاش نديرو لا كونيكسيون معها. فعاد من بعد غادي نشوفو ديك الساعات كيفاش نبداو في لي باج ديالنا. فانا غادي نوقف الفيديو واحد دقيقه على ما تهز داكشي وتزيد لا باز دو دوني ديالك، وغادي نعاود نرجع. فكيف قلنا من بعد ما نزيد لا باز دو دوني ولا تزيد لي طابل، غادي ندوزو نزيدو واحد الدوسي نزيدو في تفتح الفيس كود ديالك اولا ستابليم تكست اولا باش ما كنتي خدام. المهم غادي تزيد دوسي في اكزامبل اولا فورم باش المهم باش نتا خدام. فغادي تزيد دوسي سمي اي حاجه بغيتي، انا سميتو بي اش بي تيري سي ام اس تيري شين، وغادي نزيدو فيه واحد الدوسي. هاد الدوسي هذا غادي يكون فيه عندنا لي فيشي ديال لا كونيكسيون، فغنسميوه داتابيز هكذا. داخل الدوسي داتابيز غادي نزيدو واحد الفيشي نسميوه كونستانت، يكونو فيه واحد لي فاريابل ديال الكونيكسيون، نسميوه كونستانت هكذا. فقلنا داخل يعني هاد الفيشي هذا غادي نحددو لي فاريابل ديال لا كونيكسيون. فاول حاجه بعدا قبل ما نكمل، فإلا ما كنتيش كتعرف يعني بي اش بي فما تحتاجش انك يعني تشوف هاد البروجي هذا. فعاود رجع يعني شوف الدوره ديال المبتدئين اللي راه عندي في القناه هنايا، شوف الدوره ديال المبتدئين وعاد عاود رجع. فهادي هي واحد يعني واحد الاحاطه ولا واحد المعلومه يعني قبل من نكملو، يعني باش ما تلقاش مشكل من بعد. فحيت الا ما كنتيش عارف بي اش بي فيعني غادي تلقى مشكل انك يعني تصاوب البروجي. فمن الاحسن انك تعاود ترجع لديك الدوره ديال المبتدئين واللي فيها غادي تلقى تمايا يعني الدروس ديال بي اش بي بالنسبه للمبتدئين. فشارحين تما كلشي كيفاش تانستالي اكزامبل، كيفاش المهم تبدا من الزيرو.
فكما قلنا يعني حاول انك تمشي لتما الا ما كنتيش في حالات ما الا كنتي مازال مبتدئ. فقلنا اول حاجه غادي نفتح الطاق ديالي PHP ولا بلا ما نسدها حيت عندي فيشي واحد. فغادي نزيدو قلنا لي فاريابل اللي غادي نخدمو بهم. غنقول define عندي db تيري host، فهذا هو الهوست ديالي، فغنعطيه اللوكال هوست. اللوكال هوست اللي هو اللي عندي فيه البروجي ديالي وعندي فيه باز دوني هو اللوكال هوست. من بعد غادي ندير db تيري يوزر، فهو بار ديفو إلا جيتي كنظن هنايا إلا جيتي لاباج داكاي ديال PHP ماي admin فهو بار ديفو كيكون، فهو هنايا فهو كيكون الروت. فإلا نتا بدلتيه كاين اللي كيبدلو كيسميه ادمين او اللي كيسميه شي حاجه اخرى. فإلا كنتي مسميه ادمين فدير ادمين، ما كنتيش مبدلو فدير هنايا الروت، حيت هو بار ديفو كيكون سميتو الروت. وعندنا من بعد db باس اللي هو المود باس، فكذلك بار ديفو المود باس كيكون والو، كتكون داير بار ديفو انا ما دايرش المود باس يعني PHP ماي ادمين. فانت الا كنتي داير لي موديفيكاسيون في لي بارامتر هنايا وزدتي شي يوتيليزاتور مثلا سميتو ادمين وداير المود باس، فدير المود باس ديالك هنايا باش ما يعطيكش ايرور. اخر حاجه غادي نزيدوها هي السميه ديال لا باز دو دوني، وغادي نسميوها db name اولا db database. السميه ديال لا باز دو دوني كيف قلنا هي php-cms، فهادي السميه اللي داير انا. فإلا نتا درتي شي سميه اخرى فبدلها ودير السميه ديالك في بلاصتها. فغادي نتوقف هنايا وغنشوفو في الجزء القادم فين عاد غادي نديرو لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني ديالنا. فنشوفو في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.